أيها الحضور الكريم، هذه المناسبة الجليلة اللي جمعتنا في هذا النهار السعيد تتقدم جمعية رابطة قدماء لاعبي كرة القدم بالقصر الكبير بالترحيب بضيوفها الأعزاء. بهذه المناسبة السعيدة وهذا اليوم الجليل كطلب من السيد رئيس رابطة جمعية رابطة قدماء لاعبي كرة القدم بالقصر الكبير بإلقاء كلمة مقتضبة في هذا الموضوع، وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. باسم جمعية الرابطة لقدماء لاعبي كرة القدم بالقصر الكبير نرحب بفريق هيئة المحامين بمدينة الدار البيضاء، ونرحب بالحضور الكريم في إطار برنامجنا الرياضي السنوي وتخليدا لذكرى المسيرة الخضراء المظفرة وعيد الاستقلال المجيد. نظمت جمعيتنا هذا اللقاء الرياضي التواصلي الذي جمعنا بفريق هيئة المحامين بالدار البيضاء. نحن سعداء بهذه المحطة الرياضية وبهذا الحضور الوازن وبهذه الجلسة الحميمية، ونتمنى صادقين أن تتعزز جسور التواصل بيننا مثل هذه اللقاءات الودية الرياضية. وبالمناسبة نتوجه بتشكراتنا إلى السلطة المحلية والمجلس البلدي وجمعية الأعمال الاجتماعية لموظفي وعمال البلدية، ونحيي جميع من ساهم في إنجاح هذا العرس الرياضي. ضيوفنا الأعزاء، قبل أن أختم هذه الكلمة المتواضعة، جمعية الرابطة لن تقول لكم وداعا، وإنما تقول لكم إلى اللقاء، سائلين العلي القدير أن ترافقكم السلامة أثناء عودتكم إلى مدينة الدار البيضاء، والسلام عليكم. هذه المناسبة واحد الهدية متواضعة من الجمعية، شبقى عندكم تذكار تذكرونا به إن شاء الله الرحمن الرحيم لما لقاناش من الأيام المقبلة إن شاء الله الرحمن الرحيم. شكون اللي غيتفضل منكم اللي يتسلم جائزة؟ شكون اللي يتسلم؟ السيد حسن الحسناوي النائب الأول لرئيس المجلس البلدي، فليتفضل مشكورا. وعلى حسن الضيافة، وتنشكروا الأستاذ التبري اللي بفضل ديالو تمكننا باش نتلاقاو معكم في هذه الفرصة السعيدة، وباش نتعرفوا على الناس الرياضيين، أنكم كنتوا بواحد المستوى كبير، مستوى رياضي كبير وأخلاق كبيرة، وكنتمنى الله باش هذه الأواصر ديال الصداقة باش تستمر وباش تطول إن شاء الله. وحنا تنرحبوا بكم في مدينة الدار البيضاء، والمدرب ديالنا تيقترح عليكم 26 شهر 12 باش تجيو عندنا الدار البيضاء وتلعبوا معنا واحد المقابلة ديال العودة إن شاء الله. وحنا غنكونوا في الحقيقة فرحانين وسعداء باش نستقبلكم عندنا. وتنشكروا جميع الفعاليات الرياضية ديال مدينة القصر الكبير، تنشكروا جميع السلطات اللي تحت لنا هذه الفرصة باش نتعرفوا معكم، وان شاء الله نطلبوا من الله ان شاء الله باش تكون هذه الفرصه دائمه ومستمره. وتنشكروا في جميع الفعاليات، بالمناسبه ديال المسيره الخضراء والمسيره ديال عيد الشباب تنطلبوا من الله باش هذه البلاد ديالنا تبقى بخير وتكون الرايه ديال المغرب دائما مرفوعه، وتنطلبوا من الله سبحانه وتعالى باش تزيدنا ينصروا نصرا دائما. وتنشكركم جميعا. شكرا. دابا نطاو على خاطر
القهوه ديالك على خاطرك. سي حسن الفلوس، مرحبا بك في القصر انفو بصفتك عميد ديال فريق الرابطه ديال قدماء اللاعبين في القصر الكبير. شنو يمكن تقول لنا على هذه الاستضافه ديالكم للفريق هيئه المحامين اليوم في الدار البيضاء في اطار كيف ديال المباراه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا سي ادريس المريني، قصر انفو بالقصر الكبير. شكرا على المواكبه والتغطيه الاعلاميه اللي كتواكبها الجمعيات الرياضيه النشطه كجمعيه رابطه قدماء لاعبي كره القدم بالقصر الكبير. بطبيعه الحال هذه المقابله اللي جمعتنا اليوم في هذا الصباح بملعب القصر الكبير كتدخل طبعا احياء لذكرى المسيره الخضراء وذكرى عيد الاستقلال، وتدخل طبعا في اطار البرنامج السنوي الذي تخطه جمعيه الرابطه على امتداد السنه بكاملها. وطبعا هذا يدخل في مد جسور التواصل مع الجمعيات النشطه بالمملكه وقدماء اللاعبين لكل الفرق الوطنيه. سي حسن، شنو يمكن تقول لنا على البرنامج اللي عندكم 16 هذا والاهداف ديال الرابطه؟ الأهداف التي تأسست من أجلها الرابطة هي جمع شتات كل لاعبي مدينة القصر الكبير الذين أنهوا مسيرتهم الرياضية بالمدينة للتآلف في هذه الجمعية النشطة بمحبة وبأخوة، وكذلك لتكريم بعض الفعاليات الرياضية التي أعطت النفع وأعطت الكثير للرياضة بمدينة القصر الكبير، وسبق لها أن زاولت كرة القدم بهذه المدينة. بالنسبة للبرنامج، برنامج دائما حافل، هو يدخل في إطار إحياء المناسبات الوطنية بالخصوص، وبرنامج رياضي مسطر كنستضيفوا فيه فرق وطنية عتيدة كالجيش الملكي، المغرب الفاسي، الفتح الرباطي، النادي المكناسي، النادي القنيطري، الخميسات، اتحاد الخميسات، وفرق من الدار البيضاء كائتلاف الرجاء والوداد. ودائما هذه البطوله الوديه اللي كنجريوها مع هذه الفرق كيكون فيها الذهاب والاياب، وحنا دائما وما ننساش كذلك المغرب التطواني واتحاد طنجه كفرق شماليه، وكتحمل اسماء وازنه لممارسه كره القدم بالبطوله الوطنيه الاحترافيه بالمغرب. شكرا سي حسن. بارك الله فيك سي مريني، وشكرا لقصر انفو. السي احمد العلوشي، مرحبا بك في القصر انفو، وكنهنيوكم على الفوز اليوم، يعني ولو كانت المقابله انها وديه باربعه الاصابات الثلاثه. شنو يمكن تقول لنا على الفريق ديالكم وعلى البرنامج اللي عندكم 16 وعلى الاستضافه اللي كتستضيفوا بعض الفرق؟ في إطار برنامجنا الرياضي السنوي وتخليدا لذكرى المسيرة الخضراء المضفرة وعيد الاستقلال المجيد، نظمت جمعيتنا هذا اللقاء الرياضي التواصلي الذي جمعنا بفريق هيئة المحامين بالدار البيضاء. جمعية الرابطة جمعية رائدة ولا إشعاع رياضي على الصعيد الوطني، واغتنمنا مناسبة المسيرة الخضراء وذكرى عيد الاستقلال، واستضفنا عدة مجموعات أو عدة جمعيات رياضية، منها جمعية قدماء لاعبي المغرب أتلتيكو تطوان والفعاليات الرياضية. وكانت مباراة ودية نالت إعجاب الجمهور الرياضي بالمدينة، وكانت كذلك في إطار النشاط الرياضي والذكرى المسيرة الخضراء. وجمعية الرابطة تضم في أعضائها لاعبين
لهم خبرة وتجربة رياضية، وكذلك يتحملون مسؤولية الرياضة ضمن المؤسسات التعليمية، وعلى رأسهم سي حسن الفلوس، ولاعبين قدامى كثيرين. وتضم الجمعية بعض الفعاليات تحملت مسؤولية النادي الرياضي القصري منذ الستينات والسبعينات، ومنهم من بعض الأعضاء الذين يتعاطفون مع جمعية الرابطة حملوا قميص المنتخب الوطني. وكذلك نحن نشكر السلطة المحلية ونشكر المجلس البلدي وجمعية الأعمال الاجتماعية مدينة القصر الكبير والفعاليات، ونطلب من الله عز وجل أن يشفي صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصر الله، وأن ينصره نصرا عزيزا، ويحفظ الله هذا البلد الأمين بقيادة محمد السادس نصره الله. وشكرا لكم.